كان اليوم مع الدكتور والقائد المميز، أبو العرب، خاصة في تركيا، اللي فتح سوق تركيا ما شاء الله. كان له بصمة جدا جدا قوية بعالم دي اكس ان، بعالم البيع المباشر. كان عون وداعم أول لجميع الفرق. فرح نرحب بدكتورنا وسفيرنا اللي بنفتخر فيه، الدكتور عبد الرزاق العجيلي. تفضل دكتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم العافية جميعا. صباح الخير دي اكس ان. حياك صوتي الله. واضح وتمام للجميع؟ نعم واضح دكتور، نعم. حياك الله. الله يبارك فيكم جميعا، الله يعطيكم العافية. واليوم سعيد جدا في هذا اللقاء المميز التعريفي، وشكرا على هذه الكلمات الرائعة من حضرتك ومن الأستاذ نادر. وبإذن الله تعالى هو هدفنا أنه يعني نغير حياة الناس. هدفنا بأن نقدم هذه الفرصة الرائعة المتميزة لأكبر عدد ممكن من الناس بيستفيدوا منها في كل المجالات. اليوم أنا أحب أشارككم يا أخوان في مجال الصحة ومجال المنتجات. الصحة هي أعظم مجال استثماري في العالم، أعظم مجال استثماري في العالم. لهذا اختارت الشركات الناجحة حول العالم أن تعمل في مجال الصحة. الاستثمار في الصحة استثمار مهم جدا، وخصوصا في العشر سنوات الأخيرة يعني أصبح شيء متميز في العالم. الاستثمار في صحة الإنسان هو استثمار ذكي جدا ورابح دائما، وما في أصلا خسارة، لأنه هو أصلا إحنا بنتكلم عن صحة الإنسان، ديمومة حياة الإنسان، سعادة الإنسان اللي هي الصحة. أنا حشارك معكم، يعني مشاركتي حتكون على شكل تساؤلات وتساؤلات، يعني بحاول أن أحكي عن ما يدور في أذهان العالم، سواء كان عن شركتنا أو حتى شركات مماثلة، ولكن إحنا بنحكي عن تميز شركتنا. البعض بيسأل، كثير بيسألوا بماذا تتميز منتجات دي اكس ان وصناعة دي اكس ان؟ هل دي اكس ان هي الوحيدة اللي بتنفرد عالميا بأنه بتصنع منتجات صحية وتعمل في مجال الصحة والطاقة المتجددة، ولا في غيرها حول العالم؟ مشان نكون حياديين ونحكي بموضوعية، نعم في كثير شركات حول العالم تصنع منتجات وتشتغل بالطاقة المتجددة وتشتغل في الصحة المستدامة، ولكن تمتاز منتجات دي اكس ام بالتحديد وصناعتها بعدة عناصر اعطتها يعني اعطتها التفوق، ميزة التفوق على مثيلاتها في العالم وبكل السوق العالمية. من الزراعة العضوية دي اكسن تمتاز فيها ولها شهادات عالمية، زراعة عضوية نقية بامتياز إلى الجودة العالمية المعتمدة. في عندنا شهادات عالمية معتمدة في الجودة. المكونات الطبيعية الآمنة للمنتجات، يعني منتجاتنا آمنة، تستخدم دائما ومدى الحياة، وكل ما زاد استخدامها كل ما حققت فوائد كبيرة. يعني في فرق كبير بين انه انا استخدم منتج ومع مرور الزمن يبدا يظهر معه سلبيات وتظهر معه اثار جانبيه وتظهر معه يعني يضعني في مجال التحديدات والتقييدات. اليوم منتجات دي اكس ان كلما مر الزمن كلما واستخدمنا المنتجات كلما تضاعفت الفائده المتراكمه. احنا بنحكي عن فوائد متراكمه يا اخوان، نحكي عن بناء جسم، نحكي عن بناء مناعه، نحكي عن مستقبل صحي رائع جدا مع هي المنتجات. منتجاتنا فيها تنوع كبير بتلبي احتياجات الإنسان والأسرة. وتخيلوا في ماليزيا في أكثر من 520 منتج، كلها الصب في مجال الصحة وكلها تحقق أهداف صحية متنوعة للكبار والصغار، نساء رجال، للأصحاء قبل المرضى. اليوم لذلك احنا نعمل مقارنة بين شركتنا وبين الشركات الأخرى. لا توجد شركة توازي دي اكس ان ولا نظير لها في منتجاتها وفي تنوع المنتجات وأهداف المنتجات. لكل منتج هدف. فلذلك اليوم احنا مع منتجات رائعة جدا ورائدة في مجال الصحة وتعتبر رقم واحد عالميا. مين اللي بيشهد لها؟ يعني ربما البعض يحكي بأنه أنتم بتحكوا عن منتجات دي اكس ان لأنه أنتم فيها وأنتم بتزكوها. لا أبدا، اليوم دي اكس ان تزكى من منظمات عالمية حيادية، تزكى من حكومات دول، تزكى من شخصيات اعتبارية، ملوك، رؤساء، شخصيات رائعة جدا. يعني البعض منهم التقينا فيهم، صدقوني يعني هم بعيدين عن دي اكسن ولكن استخدموا المنتجات وعرفوا قيمتها وعرفوا قوة هذه المنتجات عالميا، وكان بإمكانهم أن يستخدموا منتجات شركات عالمية أخرى أقدم من دي اكسن ب10 أو 20 سنة. إذا اليوم إحنا أمام ثروة عظيمة وهي المنتجات.
البعض يعني يقول ويردد كلمة أنتم تحثوا العالم على شراء المنتجات. إحنا ما بنشتري منتجات، إحنا بنشتري قيمة المنتجات، قوة المنتجات، الفائدة الكامنة في هذه المنتجات. إحنا يعني شرائنا المنتج يعني يتحول من شراء مادي ملموس إلى قيم كبرى، قيم عظيمة لا تقدر بثمن ولا تقدر بمال، عندما يعني ننظر إلى فوائدها وإلى الفوائد اللي بتحققها لنا من خلال الاستخدام المستمر، وكيف تتحول حياتنا وتتغير حياتنا إلى نمط حياة مختلف وواضح تماما إلنا ولكل الناس، ونبدأ يعني نراقب أنفسنا وتطور صحتنا ما قبل وما بعد استخدام المنتجات. تمام. البعض يتساءل كذلك، أنا اليوم بحاكي عقول العالم، البعض يحكي بأنه منتجات دي اكس ان هي نوع من الرفاهية، هي نوع من الترف. يعني هل هذا الكلام حقيقي وواقعي ولا لا؟ يا إخوان، الرفاهية والترف تبدأ من حالة امتلاكنا لمقومات الصحة. يعني اليوم لو كنا إحنا بنعيش كأشخاص نمتلك كل مقومات الصحة، أنا بحكي لكم هلا أنا بحكي معكم يا إخوان من دي اكس ان ومن جانب تخصصي، يعني بفضل الله سبحانه وتعالى أنا أتكلم من إطار علمي دقيق جدا، وفي تخصصي بالطب الوقائي وجهاز المناعة، وهو تخصص نادر. فبحكي لكم عن واعكسه على دي اكس ان، يعني اضع اطار لدي اكس ان، يعني ما بتكلم عن دي اكس ان مجرده، ولكن من اطار علمي دقيق جدا. الرفاهيه والترف، يعني اليوم انا بشتري المنتجات بهدف الرفاهيه، لذلك يعني القله من الناس بيشتروها، او بالترف، ترف، حاله من الترف. هذه الرفاهيه والترف تبدا من حاله اني انا بمتلك كل مقومات الصحه، صحتي بيرفكت، حياتي الصحيه بيرفكت، كل شيء بحياتي منظم تمام، بمتلك التوازن الحيوي، بعيش ببيئه صحيه سليمه، بمتلك سبل الوقايه واتمتع بالصحه المستدامه. عندها تكون استخدامي للمنتجات هو نوع من الرفاهيه، نوع من الترف، نوع من الاضافه، نوع من التكميل، اكمل فيها. ولكن اليوم يا اخوان، هل هذا هو الواقع في مجتمعنا وفي حياتنا؟ اليوم أنا أحاكي عقول كل الناس، أحاكي عقول الناس البسطاء، ربة البيت، الإنسان البسيط العامل، أي إنسان. كلياتنا بندرك حجم المخاطر الصحية اللي بنعانيها، كلياتنا بندرك الخلل الصحي اللي بنعيشه بمجتمعاتنا وفي غذائنا وفي الفوضى الكبيرة اللي نعيش فيها في وسط تلوث ما له حدود. وأصبحنا في بيئة يعني تكاد يعني يؤشر عليها بأنه بيئة خطرة. بعض المدن أصبح فيها التلوث يعني تجاوز الحد الطبيعي بثلاث أربع أضعاف. في تقارير كثيرة عالمية منطقتنا العربية أصبحت ملوثة، كثير من دول العالم أصبح فيها نوع من التلوث البيئي، تلوث على مستوى الغذاء، المأكولات أصبحت مستوردة ومصنعة، كثير تفاصيل يعني نختصر الحديث عنها، وبإمكانكم أنتم أن تكتشفوها بشكل طبيعي. السؤال: هل منتجاتنا تكميلية أم أساسية؟ نعم، هي بيسموها مكملات غذائية. أنا في أحد اللقاءات مع الدكتور لين، ولا أريد أن أطيل، دار حديث طويل حول الكلمة، فحكى لي الدكتور ما في تصنيف غذائي اليوم بنسميها يعني مكملات أساسية. لذلك في تصنيف غذائي معتمد عالميا ضمن مقاييس الغذاء والجودة اسمه سبلمنت فود، فلذلك احنا مضطرين بأنه بنطرحها سبلمنت فود، وإلا هي لا تسمى بالسبلمنت فود، هي أساسية. لذلك يعني البعض يسأل: هل هي أساسية أم تكميلية؟ نسأل أنفسنا عدة أسئلة وسنجد الإجابة. وأنا اليوم يعني بورشة العمل هي أحاول أنه أحفز الجميع على أن يتساءلوا بنفس الأسئلة، وأطرح على كل واحد فيكم نفس الأسئلة، وأترك له الإجابة، هو بيجاوب. هل تتمتع بمناعة عالية؟ هل جهاز مناعتك عالية، كفوء، قوي جدا باستمرار، يتمتع بالحيوية؟ تمام. هل تشعر دائما بالنشاط والطاقة العالية والنشاط المستمر بشكل مستمر؟ هل تشعر بأنه جسمك سليم وما بتعاني من أي مشكلة أو ألم أو تحدي صحي حتى لو كان خفيف؟ هل تمارس الرياضة والنشاطات بكفاءة يومية وتتمتع باللياقة والحيوية؟ هل تمتلك قوة التركيز والحفظ، ولا بتعيش حالة التذبذب بالنسيان يعني والحالة التشوش الفكري وصعوبة الحفظ؟ هل حالتك النفسية مستقرة ويعني بتنام بشكل منتظم وتستيقظ بوقت مبكر وأنت تتمتع بالحيوية والنشاط عند الاستيقاظ يوميا؟
هل تتمتع برشاقة، رشاقة الجسم أنا بقصد فيها لفترات طويلة، وبتحافظ على وزنك الرشيق والقوام الرشيق، وتحافظ على نضارة البشرة وجمالية البشرة؟ هل يعني تتعافى من أمراضك سريعا بدون أدوية أو بصعوبة وبتدخل دوائي؟ هذه الأسئلة وغيرها بإمكاني أن أطرح أكثر من 600 سؤال بيختص كله في حياتنا وفي صحتنا وفي تقييم صحتنا، تمام، من خلال يعني مفهوم التقييم الصحي لجهاز المناعة. أوكي، إذا كانت يا أخوان هي الأسئلة وغيرها من هذه الأسئلة المهمة، إذا كنت أنت بتجاوب وانت واثق من نفسك ب 90%، 90% بانه انت قادر وان انت بتتمتع بكل هي المواصفات اللي حكيت فيها انا، فانت تحتاج لمنتجات دي اكس ان لهدف تكميلي، لهدف تعزيز صحتك، تعزيز مناعتك، تعزيز طاقتك، وترتقي بصحتك الى مستوى عالي جدا. يعني انت اليوم بحاجه لمنتجات دي اكس ان، تمام، ومشان تصبح من الناس النخبه، من النخب في المجتمع، من الناس اللي بدهم يعني يتفوقوا بمستوى الصحه، يعيشوا حاله نجاح صحي متميزه ومتفوقه. ولربما البعض فيكم بيعرفوا يعني دول النخب من الممثلين العالميين، الشخصيات العالمية، الشخصيات العلمية المرموقة، هذول بيحبوا دائما يصبحوا من النخب، يعني الشخصيات اللي بتصبح من النخبة على مستوى الصحي، تمام. لذلك هم يحاولوا انه يعني يستخدموا منتجات شبيهة لمنتجات دي اكس ان، وبيصرفوا آلاف الدولارات مشان يحافظوا على رشاقتهم، مشان يحافظوا على طاقتهم وحيويتهم. ونلاحظهم بأنه هم يعيشوا مثلا لعمر 80 و90 وهو بيلعب رياضة وبكل كفاءة، ويتمتع بالحيوية ويتمتع بالرشاقة، وبيمارس عمله الوظيفي يعني بشكل طبيعي جدا، وما بيتعرض للشيخوخة المبكرة، وبيحارب كل ملامح الشيخوخة على مستوى الجسم وعلى مستوى الفكر وعلى مستوى مستويات متعددة. لذلك بنلاحظهم ناس مختلفين عنا، كأنهم عايشين في كوكب آخر. هذول الناس كيف وصلوا لهي المرتبة من الصحة؟ لأنه الصحة هي مراتب. كيف وصلوا لها؟ لأنه اعتمدوا نظام غذائي متميز جدا، تمام، سواء كان من دي اكس ان او من خارج دي اكس ان من شركات اخرى، تمام. هذول لو بنسالهم حتكون اجابتهم 90% انه هم حياتهم منضبطه تماما. اما اذا كانت اجابتنا 50%، يعني نص بنص، فاحنا بحاجه الى هالمنتجات كمنتجات اساسيه مشان نحافظ على نمط حياتنا ونتجنب ان نفقد الصحه. ارجو من كل واحد فيكم بيركز معي على العبارات. انا بنتقي عبارات مهمه جدا. حكينا للنخبه هي منتجات تكميليه بتكمل حياتهم، بتعطيهم نوع من الرقي على مستوى الصحه، تجعلهم ناس متميزين في مجتمعاتهم وفي بيئتهم. اما اذا كنا احنا يعني 50 50 حياتنا نص بنص، يعني مضطربه، فاحنا بحاجه الى منتجات اساسيه مشان نحافظ على حياتنا صحتنا ونتجنب ان نفقد هي الصحه. لانه فقدان الصحه يا اخوان مو بالشيء السهل ابدا. ان تفقد صحتك خطر جدا، لانه لربما ما بتستعيدها ابدا، لربما تدفع ثمن باهظ لاستعاده الصحه، تمام. وكلياتكم لربما عشتوا تجارب مع ناس بتعرفوهم، مع احبائكم، مع اهاليكم، كيف فقدوا صحتهم واصبح من الصعب جدا ان يرجعوا الى الوراء ويتعافوا من جديد. اما اذا كانت تقييمك لكل الكلام اللي حكيته أنا هو أقل من 50%، فهون يعني أصبحت المنتجات ضرورية جدا في حياتك، لأنه أنت بدأت تفقد صحتك، ويعني كنت تشعر أو لا تشعر، يعني سواء كنت عارف بأنك تفقد صحتك أو لا. والجميل بالموضوع بأنه الناس بتفقد صحتها بدون أن تشعر. في إشارات كثيرة بتظهر بحياتهم وهم مو عارفين تماما بأن هم صحتهم بنزول، وأن هم على يعني بلشوا يفقدوا صحتهم تدريجيا ويعرضوا نفسهم إلى الخطر. إذن هون المنتجات أصبحت ضرورية جدا في حياتنا مشان ننقذ أنفسنا ونرجع نعيش في بيئة صحية سليمة. البعض اليوم يتساءل ليه يا دكتور وانتم كلياتكم في دي اكسان تنصحونا؟ الفطر الاحمر مهم جدا، الاسبرولينا، الكورديسبس، عرف الاسد، المورنزي، قهوه دي اكسان، عصائر دي اكسان، ليمونزي، كورديباين وغيرها. احنا نتكلم يا اخوان عن حلول. في دي اكسان نحن لا نبيع منتجات، وانما نقدم حلول صحيه مهمه جدا لكل انسان بيعيش في هذه الفوضى العارمه بالصحه في القرن ال21.
اليوم بعد هي التقييمات اللي حكينا فيها، يعني تقييمات علمية من منظمات صحية حيادية عالمية بتحكي لنا بأنه ما في إلا القلة القليلة على الأرض أنه هم ما بيعانوا من مشاكل مرضية. يعني يكاد يصبح نادر وجود إنسان لا يشكو من مرض، لا يشكو من علة، وهذا مؤشر خطير. يعني كل اليوم مجتمعاتنا تعج بالمرضى، تعج بالتحديات الصحية. المستشفيات أصبحت يعني أشبه ب الناس بترتاد لها بكثرة. الصيدليات أصبحت سوبر ماركت، تناول الأدوية أصبح شيء معتاد لكل العالم، يعني شيء خطير جدا. وأنتم الآن المتحدثين